السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحة واحسن حال. النهاردة جاية وجايبه لكم فيديو حلو جدا جدا. النهاردة هنعمل مع بعض تورتة البرجر. طريقة سهلة جدا وبسيطة، فكرة جديدة تجنن بمعنى الكلمة. يلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا النهاردة. بس ما تنسوش لايك للفيديو، شير عشان الكل يستفيد، واللي مشتركش في قناتي شرفني جدا الاشتراك في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد أنا بعمله. شايفين الجمال؟ بصوا تحفة. كمان البرجر محشي جبنة، بجد وصفة تجنن. ولو بيتك فيه أطفال أو شباب هتنبسطوا قوي قوي من الوصفة دي. أول حاجة هنبدأ بيها وهي الرغيف البرجر. هنعمل رغيف كبير علشان نقسمه ونعمل مع بعض التورتة. المقادير بتاعتنا عبارة عن ايه؟ كيلو من الدقيق، كيس بيكنج باودر، معلقة كبيرة من الخميرة، معلقتين كبار من السكر، معلقة صغيرة من الملح، فانيليا، كوباية لبن، وكوباية قشطة. أول حاجة هنجيب السكر وهننزل عليه الخميرة ونحط عليه مية دافية، ما تكونش سخنة قوي ولا باردة قوي. وطبعا هنقلبهم مع بعض ونسيبهم على جنب عشان يتفاعلوا مع بعض. الخطوة دي مهمة جدا لما نيجي نعجن المعجنات. بعد كده هنجيب العجان بتاعنا زي ما انتوا شايفين، وهنبتدي ننزل بالكيلو الدقيق والبيكنج باودر والمعلقة الملح، معلقة صغيرة من الملح، وكوباية القشطة، وكوباية اللبن. وممكن على فكرة نلغي القشطة واللبن ونعجن بمية، بس طبعا القشطة واللبن بيدوله طعم حلو جدا جدا. وزي ما انتوا شايفين الخميرة بتاعتنا اتفعلت، هبتدي ان انا انزل بيها برضو على كل المكونات. بعد كده يلا بينا على العجان نعجن العجينة بتاعتنا. ولو محتاجة مية فترة سخنة هنزود حاجة بسيطة، ما تكونش سخنة قوي عشان ما نموتش الخميرة. هنا احنا ابتدينا نعجن. هنعجن فيها لحد ما تنعم وتبقى ناعمة زي ما انتوا شايفين كده. العجين مهم جدا جدا. بعد كده هنطلعها ونحطها في بولة ونسيبها لحد ما تخمر. شايفين عجينتنا ناعمة وتحفة. وده شكلها بعد ما خمرت. هنا تعرفي ان عجينتك كانت مظبوطة جدا والخميرة بتاعتك كانت تحفة. نجاح العجين او نجاح اي مخبوزات لازم العجينة بتاعتك تخمر بالشكل اللي انت شايفاه ده. بعد كده جبنا صينية دهناها زبدة كويس جدا، وهبتدي احط العجينة فيها، العجينة كلها زي ما انتوا شايفين كده. بعدين دهنت وشها ببيض وحبة لبن وسنة من الفانيليا، ورشيت عليها السمسم زي ما انتوا شايفين. نقطة مهمة تاني هنسيبها تخمر للمرة التانية، ودي حاجات مهمة جدا جدا لازم تعملوها خصوصا لو انتوا بتعملوا اي مخبوزات. بصوا ما شاء الله ارتفعت ازاي. كده هيطلع لنا رغيف برجر طري وهش وتحفة. دلوقتي هيدخل على فرن سخنة. لازم المخبوزات تدخل على فرن سخنة. بسم الله ما شاء الله شكله تحفة. اول ما ياخد اللون الذهبي ويستوي هنطلعه. شايفين الجمال؟ شايفين الرغيف بتاعنا ارتفع بقى قد ايه؟ جميل جدا وخد كمان اللون الذهبي. دلوقتي هطلعه من الفرن وهسيبه كده فترة بسيطة، وهبتدي اطلعه من الصينية وهيطلع بكل سهولة، لان طبعا انا دهنة الصينية كويس جدا جدا.
فكرة تحفة وحلو جدا جدا زي ما انتم شايفين. طلعته اهو من الصينية، هسيبه يبرد خالص وبعد كده هغلفه واشيله في التلاجة، لان لازم نعمل الرغيف ده من قبلها بيوم علشان لما يدخل التلاجة نعرف نقطعه طبقات. لو احنا قطعناه وهو سخن هيتبهدل مننا. دي برضو معلومة مهمة جدا. هنا بقى تاني يوم زي ما انتم شايفين، بصوا ما شاء الله الرغيف تحفة حلو قوي قوي. انا قطعته 3 طبقات، بمجرد ما يطلع من التلاجة قطعيه بمنتهى السهولة هيتقطع معاكي. معايا كاتشب، والكاتشب ده انا عملته قبل كده، ومعايا بطاطس محمرة وكمان زيتون، و شغلنا زي ما انتم شايفين الجريل بالكهرباء، ومعانا اقراص البرجر. وطبعا دي انا عملتها معاكم قبل كده، ممكن احط لكم اللينك بتاع الفيديو في اول كومنت. ابتدينا نحط البرجر اول ما الفرن سخنت او اول ما الجريلا سخنت. طبعا انا قلت لكم هستخدم معاكم الساندوتش ميكر وهنعمل بيه حاجات كتير، ودي اول وصفه انا عملتها وان شاء الله هنعمل عليه وصفات كتير بجد حلو جدا جدا. هنا بقى انا قلبت البرجر بتاعي، بصوا بمجرد ما اتقلب لونه اتغير، هو لونه احمر قوي علشان انا بحب احط فيه بنجر. وطبعا البنجر ما بيبقاش طعمه باين خالص، بس هي قيمه غذائيه عاليه. بمجرد ما ينزل على النار لونه بيتغير خالص. اول ما نسوي البرجر بتاعنا دلوقتي بقى هنعمل التورتايه اللي تجنن. وبما انها تورتايه انا جبت الستاند بتاع التورته. هنبتدي بقى ناخد الطبقات بتاعه الساندويتش. اول طبقه اللي هي من تحت، كاننا بالظبط بنعمل تورته. ودلوقتي هنزل بالكاتشب، والكاتشب ده بيتي برضو، هسيب لكم اللينك في اول كومنت. يبقى هسيب لكم في اول كومنت اللينك بتاع الكاتشب، وكمان اللينك بتاع راس البرجر. طريقه سهله جدا وبسيطه ومغذيه جدا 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 زي ما انتوا اتعودتوا مني. كمان البرجر ده انا حاشيه جبنه فحلو قوي قوي. حطينا طبقه كده من الكاتشب زي ما انتم شايفين. بعد كده هبتدي احط الخس بتاعي. افكار جديده للولاد، لو عندك شباب في البيت اطفال بجد بيبقوا مبسوطين جدا جدا بالوصفات دي. وتقطيع الرغيف على فكره سهل جدا، عشان كده انا ما صورتوش. بمجرد ما طلعته من التلاجة قطعته بمنتهى السهوله. ممكن تقطعيه على 2 وممكن تقطعيه على 3، بس الافضل على 3 عشان نعمل طبقات كتير. بعد بقى ما حطيت الخس زي ما انتم شايفين هحط بطاطس محمره. على فكرة الوصفة دي اختراع، يعني انا كده وانا قاعدة تخيلتها فقلت ان انا هعملها. حلوة قوي قوي. بعد ما حطيت البطاطس المحمرة ابتديت ان انا احط زيتون، زيتون شرايح. ودلوقتي هنبتدي نحط اقراص البرجر. ده كان اول استخدام من الساندويتش ميكر، وان شاء الله هعمل لكم عليه حاجات كتير، وزي ما قلت لكم هو مفيد وحلو قوي. دايما كده نغير للولاد في الاكل، ودايما نعمل لهم الاكل اللي بيحبوه في البيت. يعني البرجر بتاع بره عمره ما هيكون بالجمال ده، ولا هيكون بالقيمه الغذائيه اللي انا عاملاها معاكم. الناس اللي متابعيني عارفين ان انا بعمل البرجر ازاي. انا بحط فيه عدس بجبه، بحط فيه بيض، بحط فيه حاجات كتير حلوه جدا جدا، بحط بنجر وطعمه بيبقى تحفه. زي ما انتم شايفين دي اول طبقه. يلا بينا نعمل الطبقه التانية بنفس الطريقه. هاخد بقى الطبقه التانية اهو زي ما انتم شايفين. حط بقى كاتشب. اعملي كل حاجتك في البيت. الكاتشب اللي بره بجد مش حلو خالص، محطوط فيه مواد صناعية ومحطوط فيه حاجات وحشة. انا بستغرب ان في امهات فعلا بتوكل ولادها الحاجات دي. على فكرة حاجة البيت انضف وطعمها احلى، والولاد بتاخد عليها ما بيعرفوش بعد كده ياكلوا الحاجات الجاهزة. بعد ما حطينا طبقة من الكاتشب برضو هنعمل زي المرة اللي فاتت، هنحط بقى الخس.
والبطاطس والزيتون وأقراص البرجر بتاعتنا. حلو قوي قوي، والولاد كانوا مبسوطين جدا. انا هنا بقول لكم انا حطيت الخس. بصوا بقى، كل شويه من كتر ما انا فرحانه بالوصفه كل شويه بقربوها لكم عشان تشوفوها. بعد كده حطينا البطاطس المحمره. بعد كده الزيتون، زيتون مخلي طبعا. وطبعا اخر حاجه اقراص البرجر بتاعتنا. حلو قوي قوي. برضه هوريها لكم. كنت مبسوطة قوي وأنا بصور. لما بعمل حاجة كده وبتبقى ماشية معايا سهلة ببقى مبسوطة جدا. وهنحط بقى الطبقة الأخيرة اللي فيها السمسم. وبكده خلصنا تورتة البرجر. تحفة وحلوة جدا جدا، وبجد تفرح. بعد ما خلصت والله اختراع، وأنا قاعدة تخيلت إن أنا ممكن أعمل تورتة برجر ونعمل رغيف كبير. عملت الوصفة كده وأنا قاعدة. ما شاء الله تحفة، وشكلها حلو جدا جدا. ممكن تعملوها في أعياد ميلاد، ممكن تعملوها في الصيف مع الولاد. الولاد أجازة في الشتاء نعملها لهم. وصفة حلوة قوي قوي. أنا كده خلاص بقطع بوريكم بقى شكلها من جوه، وبوريكم البرجر وهو فيه جبنة سايحة تحفة جدا جدا. وطبعا ده الفيديو بتاعنا، يا رب يعجبكم وتكونوا انبسطتوا منه. ما تنسوش لايك للفيديو، شير عشان الكل يستفيد، واللي ما اشتركش في قناتي شرفني جدا الاشتراك في القناة، وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد انا بعمله. بحبكم في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.